السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم على خير وبخير بصحة جيدة إن شاء الله. جبت لكم واحد الغديوة ولا عشيوة، زعما شي حاجة زوينة بالنسبة لفصل الشتاء، بالأخص فصل الشتاء الناس كيبغيو شي حاجة سخونة، كيبغيو القطاني. جيت لكم بالعدس، العدس شي حاجة زعما بنينة بنينة، تبعوني من الأول حتى الآخر. كيف ما شفتوا معايا واحد الكمية ديال العدس اللي درت، نتوما على حسب الأشخاص اللي عندكم في الدار. البصلة شديتها شلطتها رقيقة، درت ورق العار، درت المعدنوس، انا المعدنوس اللي درت كثرت فيه شوية، درت داك اوراق البصل حتى هما دوك الخضرين، اوراق البصل الخضرين، وداك الجدور ديال البيضين حتى هما قطعتهم حتى هما كيعطوا البنه. ودرت ديك واحد المزيوده خضراء، نتوما تقدروا ديروا مزيوده خضراء ولا حمراء اللي بغيتو، حتى في المثال ما عندكمش مزيوده تقدروا ديروا فلفله اخرى، فلفله عادية. وكيف ما شفتوا معايا ها نتوما دابا غادا نضيف المطيشه اللي حكيت، المطيشه على حسب نتوما الكمية اللي بغيتو. انا درت ثلاثة المطيشات متوسطين، ما كبارش ما صغارش كيف ما شفتوا معايا. من بعد غندير الثومه اللي حكيت، يمكن لكم تحكوها، يمكن لكم تقطعوها طرافي صغار على حسب نتوما اللي بغيتو. ضفت الزيت، بالنسبة للزيت تقدروا ديروا الزيت المائدة ولا زيت العود، راه بجوجهم كيعطوا البنه، ولكن الا كانت زيت العود من الافضل. انا درت زيت المائدة، درت هنا الخرقوم، درت شوية الملحة، درت شوية الفلفله حتى كتعطي البنه، درت شوية البزار، ما تكثروش فيه بزاف لانه كثرتو في البزار كيحرر، كيحرر هذاك الماكلة. ومن بعد كتحركوا هذاك العدس ديالكم وكتضيفوا واحد الكمية، كترويو هذاك العدس ديالكم حتى كيتغطى نهائيا بالماء، كتغطيوه بالماء، كيتغطى بالماء ما كيبقاش يبان لكم العدس صافي. من بعد كتسدوا عليه وكتخليوه تقريبا واحد، انا في المثال على حسب العدس اللي عندكم نتوما واش كيشد الطياب ولا لا. انا كنسد عليه وكنخليه تقريبا 18 دقيقة حتى ل 20 دقيقة، 18 دقيقة كنحل عليه وكنشوف الا كان في المثال طاب. الا كان طاب كنطفي عليه، كان باقي ما طابش كنقص عليه وكنخليه يطيب على خاطرو. وكنتمنى انكم ما تنسونيش في ال partage وفي ال like وفي الاعجاب اللي عجبكم الفيديو. جزاكم الله خيرا، باش ان شاء الله نجي لكم بالجديد والجديد. كما شفتوا معايا ها نتوما هاد العدس جا واعر، المذاق ديالو بنين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.